المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني اموركم على خير؟ كنتمنىكم تكونوا بتمام الصحة والعافية ان شاء الله. سمحوا لي غيبت عليكم بزاف، ولكن غير الظروف وصافي، وانتم عارفين الغياب ديالي شنو هو السبب ديالو. صراحة ما نكذبش عليكم اخوتي، بالنسبة للقناة ديالي كانت غاده مزيان تبارك الله، يعني الحمد لله كانت بخير وعلى خير. المهم هاد الايام هادي كان بزاف المشاكل واقعه في اليوتيوب، وبحال كضربي تماره غير هكاك وصافي، يعني ما كتستافدي حتى بشي حاجة، وعاد ما كاينش متتبعين. المهم القناة بقات حابسه بلاصة، يعني كانت غادية مزيان واحد الوقيته صافي وقفات وحبست في بلاصتها، يعني ما كاينش شي مدخول، ولا مثلا شي كتزادوا شي مشاهدين ولا لايكات ولا ال partage، والو. القناة يعني كنقول لكم حابسه، واخا انني هكا سمحوا لي كنتمشى وكنهضر، واخا زعما كنحط فيديوهات وكنضرب يعني عليها تماره، كنخدم مع الناس في المجموعات وداك الشيء، ولكن ما القناة المهم ما بقيتش كنستافد منها نهائيا. ما نكذبش على الله، كنت واحد الايام الحمد لله استفدت منها والقناة كانت غاده بخير. والمهم فاش وقع هادشي في يوتيوب ولو ما بقاش الناس كتخلص وداك الشيء، وقع شوية ديال المشاكل في يوتيوب، انا حبست صافي، عييت، حسيت براسي قنطت، حسيت براسي مليت، يعني كنخدم بدون جدوى، وجاني شوية ديال الملل من اليوتيوب. ولكن دابا رجعت دابا رجعت لكم ان شاء الله. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تساندوني وتدعموني وتشجعوني باش نبقى في القناة ديالي، وباش هكا القناة ان شاء الله تزيد القدام. المهم ان القناة كنت عطيتها لراجلي، قلت له تبقى تحط فيها مرة مرة هكا فيديوهات، المهم غير باش ما تحبسش وصافي. هذا علاش كنت عطيتها له، مرة مرة كان كيحط لي فيها فيديو، مرة مرة يعني ماشي بزاف، ماشي ديما، ولكن مرة مرة. والمهم اخوتي انا رجعت لكم ان شاء الله، كنتمناكم تساندوني وتعاونوني، وان شاء الله مسيره موفقة ليا وليكم وللجميع. خوتي انا دابا راني خارجه، راني في الغابة ديال افران هنايا، والجو تبارك الله النهار بارد مع اليوم الجمعة. ما عرفتش انا هذا الفيديو هذا فوقاش غادي يتحط، واش اليوم ولا غدا، المهم ما عرفتش بالضبط، ولكن اليوم الجمعة كاين الجو بارد هنا في الغابة ديال افران. خرجنا تغدينا هنايا، دوزنا وقيته زوينة. ان شاء الله كاع التفاصيل ديال هاد الغابة هادي ولا ديال هاد الخرجه هادي ان شاء الله غتشاهدوها معايا، فقط تابعوا الفيديو حتى الاخير، ما تمشيو فين. هنا احبابي كما كتشوفوا معايا وصلنا الحمد لله لهاد الغابة هادي، كنفرشوا دينا معنا الفرش ديالنا والغدا ديالنا، ودينا الوليدات يلعبوا. راكم عارفين الدراري الصغار كيبغيو يفوجوا شوية، ولد لوستي وولد لوسي. المهم وانا وراجلي وخالتي ولوستي مشينا، المهم نفوجوا شوية نبدلوا كما قلت لكم الجو. هنايا المطارين ديالنا، هذه هي الغابة كما شفتوا معايا. راجلي ها هو متكي مع السي قبه متكي مع راسو، خالتي حتى هي جالسة حداه، ايوا الدراري خلاص كيلعبوا. المهم اخوتي انا بقيت كنصور شوية عاد باش غادي نشارك معكم المناظر اللي كاينه في هذه الغابة، ونشارك معكم حتى الغدا ديالنا ان شاء الله المتواضع، وكلشي كلشي ان شاء الله. بقاو معايا وفرجه ممتعة ان شاء الله. توحشتكم صراحة بزاف، وتوحشت نشارك معكم الفلوقات ديالي. كل مرة يعني غادي نبقى نحط لكم فيديو واخا غير مرة في السيمانة، المهم ما نغيبش عليكم بزاف. وهذا اللي كاين كما كتشوفوا معايا هاد الشجيره سبحان الله العظيم، قريبا في البلاصة اللي حنا جالسين فيها، عطي واحد المنظر زوين خلق الله ما يشاء. شوفوا الشجرة كيفاش دايرة، طلعت لها انا حتى لهنايا طلعت لهنا بقيت كنصور، عرفتي واحد الهدوء الاخوات ما نقولش ليكم، الكالم الكالم، عرفتوا شنو هو الكالم. مع مشينا حنا في وسط السيمانة، يعني مشينا بالجمعة، الدنيا خاوية والهدوء، يعني ما كاينش الناس، كاين غير واحد هكا كيكونوا دايزين كيتصوروا في الغابة هكا صافي، كيتمشاو وكيشموا هوا نقية وداك الشيء. ولكن في الايام ديال ال week-end كتكون الدنيا عامرة هنا، يعني كتكون عامرة. هذا اللي كاين اخوتي. والمهم الواحد مرة مرة كيخرج كيبدل عليه الجو. هنا كنخرجوا باش نخليو الطاقة السلبية يعني، ونرجعوا بطاقة ايجابية، و stress ديال السيمانة كاملة. كما كتشوفوا هذا الكلب هذا راه مني جينا هو حدانا، ما بغاش يتفك معنا وكيجري على واحد القطيطه مسكينه داير ليها الويل. المهم هذه البليصه ديالنا. ايوا هنا جالسين، هذا هو اللي كاين اخو. ها انتم اخوتي هنايا دينا الغدا ديالنا. بالحق هاد المشي هادي كنا مشينا مزروبين، وكنا مشينا حتى يعني حتى الساعة بساعتها عاد بان لينا غادي نخرجوا. جمعنا غير داكشي اللي كاين في الدار ومشينا، حاجة ديناها وحاجات نسيناهم، المهم معليش. رحنا المهم دوزنا نهارنا زوين. هنايا راجلي داز خدا لنا الكفتة، ولكن نسينا بلا قلت لكم واحد الحاجة، نسينا شي جبانه ولا شي حاجة باش نخلطوها، وخلينا غير في ميكا ديالها وخلطناها. هنا كنت درت انا شوية ديال الدنجال بواحد الطريقة كيجي زوين، ان شاء الله دابا نشاركو معاكم. ودرت شلاضه ديال les pâtes مع الخضر كتجي زوينة بزاف، وسويته المايونيز داكشي كتجي روعه. ايوا هذا اللي الله. المهم طلعوا لتما يا محمد والدراري، ما كانش حر اتاي. ها هو شوف اخوتي، درت اتاي في الماء بارد. ماشي بارد بزاف، غير المهم راه كاين البرد. ها انتم غنشوفوا الاخرين فين مشاو، الاخرين راهم فين مشاو. ها انتم طلعوا لهنا، راهم كاينين تما يا الدراري، طلعوا لتما، البلاصة راه بعيدة علينا. وسعاد وقيله هي لحقت بها. المهم هاد الغابة زوينة فيها غير حنا تقريبا. سيريوا سير. شوفوا واحد الكلب لاصق فينا ما بغى يبعد منا. سيريوا عطيناه ياكل هذاك ما سمع قبيلة هو هنا. سير سير، نخاف عليه يطر عليا. الخبز راه حداك، فين الحق هو الخبز؟ هانتوما عطيتو ياكل هذاك ما سمع. هايل سير بحالك. ها هو مشى. كاينه واحد القطة، كاين واحد الراجل راه فينا، كاين ديك البليصه هذيك حتى هي دابا نطلعوا عليها نشارك معكم شنو كيتباع تما. ايوا وهذه هي الغابة والهدوء وال calme والسكات وواحد الجو رائع صراحة الله، جو زوين. خدنا الجو شوية بارد. المهم اليوم راجلي ما كيخدمش، قلنا له خرجنا، قال لك فين غتمشي؟ قلت له انايا نمشيو للغابه ديال افران. قال لي وراه دابا الحال بارد وهذا. قلت له ماشي مشكل نمشيو واخا غير شوية. يا ديك درنا داكشي اللي كتب الله، جينا لهنا ايوا نجلسو شوية عاوتاني ونرجعو نجلسو في شي قهيوه ونكملو النهار ديالنا ان شاء الله. هادي واحد القطيطه، هذاك الكلب هذاك داير لها اللويل الكحل، فيما شافها كيجري عليها، راه قبيلة جرى عليها شي جوج المرات. هو غيشوفها خوتي، شوف شوف. سير. انتم شوفوا خالتي راه كتاكل الزريعه، جاها البرد. مت بالبرد ناقص. لا خالتي والله الا شوفوا انتم الزريعه. ويلي لا تصور هذا النهار انا جالسة، راني جالسة باش نكتب. حنا مبليين بهاد الزريعه في الدار، كل نهار عندنا هاد الخناشه في الزريعه، ما كاينش نهار اللي ولا محمد. هضر مع المتبعين ديالك. السلام عليكم. السلام عليكم. كتضحك. فيها غير 15 ثانية ماشي مشكل. هذا كلشي زوين الصراحة. بالصوت تكون. سيقول. هاي. اخي ديالي. واخ. ندي معاك. السلام عليكم، اسمح لي خويا غتصاوب فيديو، الله يسهل عليك. خديتي خالتي؟ خديتي داكشي؟ عندك اختي السوري طيب. لا انا غير وهذه الربيعات. زوين، كلشي زوين. هذوك لالا دايرين 2400، كيمشيو بثلاثة 3 pièces. كبار بثلاثة. 3 pièces بالكبيرة. زوين هذا عاصر، شتي؟ صافي يا ناس.